طبعا من يوم 6 الطيران العراقي اشترك على الجبهة المصرية، لأنه طلبوا المصريين منا سربين من الطائرات الهنتر ناقصا عدد منها، لأن السربين ما كانت متكاملة، لأنه كان بيها مدى بعيد وبيها تسليح جيد، اللي هي طائرات الهنتر، وهي أول الطائرات اللي قامت بضرب أعشاش الصواريخ المصرية عبر قناة السويس وداخل سيناء. واستدار الجيش العراقي فعلا قبل أن نسمع رد فعل شهيرة. استدار وحركنا الدبابات قطعة مئات الكيلومترات على السرف، لما وصل طلائع الجيش العراقي إلى دمشق كانوا بعض الدمشقيين رازمين أمتعتهم لأن يرحلوا من دمشق. ودخلنا المعركة ووقفنا تقدم الجيش الإسرائيلي، وفوتنا على ديان كان في وقتها وتصريح اللي كان يريد يتفدى بها في دمشق. وبعد ما اكتمل تحشد 3 فرق زائدا لواء نواب ومثنى، وكان كل شيء مهيأ، معد كل الترتيبات للمباشرة بهجوم مقابل يقوم به الجيش العراقي بالدرجة الأساس. فرق بالساعات أظن ساعتين جت الأوامر من نظام سوريا توقف الهجوم، ووافقوا على وقف إطلاق النار. وعاد الجيش العراقي، والمرارة في نفوسنا جميعا، لأنه ما أعطى الفرصة لأن يطهر الأرض العربية من أقدام الأجنبي. بيناتنا قلنا بغض النظر عن كل شيء يجوز، هم داخلين حرب طالعين من حرب، محتاجين إلى العملة الصعبة، وبذاك الوقت 73 $50 مليون كانت كبيرة، وبرقيا حولنا لهم $50 مليون بدون طلب منهم. بعد فترة جانا حافظ الأسد وياه وفد طلب أن يزور العراق زيارة سرية، قلنا له يا أبو علي زيارة سرية شنو اللي صاير؟ كرئيس دولة عربية تفضل زيارة علينا. قال لا، أفضل زيارة سرية. احنا طبعا عرفنا المقصود، يريد يوحي للي ما يسمعون الزيارة، يوصل بأجهزته الخاصة وغالبا ما تقوم بهذه الأدوار بأنه البحث ويا العراقيين أمور معينة هو يسميها لكي يزيد من ورقته، ومن أجل أن يزاد الدفع إلى من الدول العربية اللي ربما لا تريد أن تكون العلاقة بين سوريا والعراق جيدة. بل وربما الأجنبية أيضا. جاء ورا ما جاء ورحبنا به، وإذا ناقشنا يقول لي استحفت الجيش العراقي. قلنا له يا أبا الجيش العراقي يظل هناك للاستعراضات هو راح للقتال. لما أوقفت القتال الجيش العراقي يرجع. قال الآن رجعوا للجيش العراقي. لما قلنا له ليش ما خليت الجيش العراقي يقاتل وتهيأت له فرصة وبحجم كبير تواجد، والعدو كان تعبان بسبب أنه كان مقاتل كذا يوم قبل هذا الوقت. قال الآن الجيش العراقي رجع. مقصود يتصور يحرجنا بهذا الكلام. شوفوا اللعب. هو الجيش كان عنده رجع بقرار بإيقاف إطلاق النار، لما نسير ويا الموضوع يقول الآن رجعوه نقاتل. قلت له الآن اعلن من هنا، قول يلغى قرار وقف إطلاق النار ونمشي مو فقط الجيش، مو الآن تعلنا
لا تعلن هذا القرار إلا بعد ما الجيش والشرطة العراقية كلها تكون على الجبل. أنا أشرح هذه الأمور حتى تعرفون ألاعيب هذا النظام وطريقته، وتخلي عن أبسط قيم الرجولة والشرف والمعاني في أبسطها اللي لازم تنوجد في أي إنسان تقبل التعامل الاعتيادي.